مرحبا فيكن أحبائي، كيفكن؟ اشتقت لكم كتير. وصفتنا لليوم رح تكون المعروك، أو فينا نقله كمان خبز التمر. أنا شكلتها اليوم بطريقة جدا سهلة، غير الطريقة المتعارف عليها شكل الوردة. بعرف في كتار بيستصعبوها، فشكلتها بهيدي الطريقة البسيطة حتى الكل في يعملها. ورح أحكي عن العجينة يلي استخدمتها. هي عجينة رح تطلع معنا كتير هشة، بالإضافة إنها بتكون معنا شوي حلوة. طبعا ما شاء الله ما بتتخيلوا نكهة التمر فيها، طلع طعمه عن جد أكتر من شهي. وأنا قدمت حشوة تاني بالفيديو غير التمر، ليلي بيحب يغير أو يشكل بالحشوات. تابعوا معي الفيديو ويلا تنبلش. بداية رح استخدم كوب من الحليب السائل يكون دافي. بدي كمان 100 جرام من الزبدة. الزبدة أنا دوبتها بهذا الشكل، حطيتهم فوق الحليب. رح احط عليهم بيضة وحدة، البيضة بحرارة الغرفة. ورح احط عليهم السكر الحبيبات، بدي 4 ملاعق طعام من السكر. طبعا فيكن تقللوا الكمية، هذا الشي بيرجع لكم، بس اصولها يكون هالقد. رح احط هلأ من سكر الفانيليا. هيدي الفانيليا انا عملتها على ايدي، طعمتها كتير طيبة. ورح احط كمان من الخميرة الفورية ملعقة طعام. هلأ بحركهم شوي صغيرة مع بعضهم. إذا الجو شوي دافي أو الدنيا صيفية ما في ثواني ورح تلاحظوا إنه شكلت هيك مثل الرغوة. شايفين كيف؟ هون أنا بتأكد إنه الخميرة عندي مظبوطة 100%. هون بضيف دقيق القمح أو الطحين. طبعا بعدنا عم نستخدم نفس الكوب، رح ضيف 3 أكواب من الطحين. أكيد أحبائي دايما بقول الطحين لازم يكون منخول. هلأ بحط من البيكنج باودر أو خميرة الحلويات ملعقة طعام، بحركهم شوي مع الطحين. وبحط ملعقة طعام من المحلب. هيدا المحلب هيك بيجي شكله، أنا بطحنه عندي بالبيت، باخد نكهة وطعمي أطيب. ملعقة طعام محلب ورشة ملح. رشة الملح ما تستغنوا عنها، هي الملح هو وظيفته بيعادل النكهات بالوصفات يلي بيكون طعمه حلو. لأنه كتير بيجيني هالسؤال، فبجرب قد ما فيني جاوب على كل أسئلتكم خلال الفيديوهات. شايفين العجينة كيف كانت لاصقة؟ غسلت ايدي رجعت مسكتها ما بقى لزقت على ايدي. أنا هيك بدي العجين، ما تشدوها كتير بالطحين، أنا بدي إياها بتلزق شوي. بغطيها وبتركها لتختمر شي ساعة. عندي هون 700 جرام من التمر منزوع النوى. طبعا مثل ما شايفين أنا شايل النوى من قلبه، أنا مش جايبته مطحون، صراحة ما بحب طعمة المطحون أبدا. رح حط عليهم ملعقتين طعام من السمن، السمن الحيواني. طعمته ما بحكي لكم قد ايه طيبه بحشوات التمر، خاصه للمعروك او لخبز التمر. هلا اذا بتحبوا فيكم تفوتوا الجاط على الميكروويف تيصير شوي دافي ويسهل طحنه بين ايديكم، او تحطوا بالفرامه، او اذا اساسا التمر عندكم طري. انا مثل ما شايفين عملته بايدي. شايفين كيف صارت عندي مثل العجينه ملسة وكتير ناجحة. هون حشوة تانية ليلي ما بده تمر أو يلي بده يشكل بالحشوات. استخدمت الزبيب أو الكشمش على قولة أهلنا بالعراق، وجوز الهند أو اللب قراش بعتقد بيقولوا له، أو المبروش كمان، تالكل يفهم علي. هون عندي العجين ما شاء الله اختمر بعد ما مرق عليه ساعة تقريبا، وما في غنى عن انه نضرب فيه هذا البوكس ونستمتع نحن وعم نعجن العجين. ما شاء الله عجينة اسفنجية. الطراوة اللي اخدتها العجينة اول شي لانه حطينا فيها زبدة وكمان حطينا فيها الحليب والبيض. ما تستغنوا عن هيدي المكونات، ما تختصروا ولا مكون، ما بنصحكم. حطوا كل شي انا حطيته تتحصلوا على افضل نتيجة. هون انا عم قطع العجين، طبعا حجم القطعة مثل ما انتم بتحبوا، قطعوها على حسب حجم القطعة انتو كيف بدكن اياها، كبيرة ولا صغيرة. اجمالا المعروك يلي بينباع برا بينباع حجمه شوي كبير، بس انا صغرتهم شوي بالبيت تا اولادي اذا بدهم ياخدوا قطعة ياخدوا قطعة صغيرة وياكلوها، تا ما يضل نصها ويكبوا نصها حرام. فعملتهم قطعة شوي صغار تا كل ما حدا يسحب قطعة ياكلها كلها. هون طريقة التشكيل شو بحكي لكم، ولا اسهل من هيك. يعني يلي اول مرة بده يعمل عجين حيحسها كتير سهلة
وبمقدور الكل انه يعملها. بمد العجينة اول شي بين ايدي، بعدين بمرق الشوبك عليها. وعملت هلا التمر على شكل اسطوانة، بحط هيك كأنكم عم بتلفوا الساندويش. هلا ببلش لفها بهذا الشكل، ولا اسهل من هيك. وشايفين العجينة عم شيلها قدامكم عن لوحة الخشب، ما بتلزق ابدا، ما رشينا لا طحين ولا دهنا زيت. هلا انا بنصح انه تشدوا على تسكير الاطراف بشكل كتير منيح تا ما تفتح معنا وقت الخبز. سكروها مرة، واذا بتمرقوا عليها مرة تانية كمان بيكون احسن. ولا اسهل من هيك. وطبعا اذا انتو كنتوا حابين تعملوا على شكل الوردة مثل ما بتنباع برا كمان اكيد فيكن، بس هيدي ابسط طريقة للناس اللي حابة تعمل شي سهل وبسيط وما بياخد وقت وما بياخد مجهود. انا حابة هلا اعطي كم ملاحظة بخصوص العجينة احبائي. الطحين دايما بيفرق من بلد لبلد. اذا بتحبوا انتو فيكن تحطوا الطحين شوي شوي تا ما تنغدروا، تا تضلوا مسيطرين على العجينة. هون انا عم بعمل الحشوة التانية، هي زبيب وجوز الهند او كشمش ولب قرش. قولوا لي اهلنا بالعراق كلامي مزبوط ولا لا؟ انتو هيك بتسموها صحيح؟ فبسكرها كتير منيح بنفس الطريقة، نفس طريقة التشكيل يلي شكلنا فيها التمر. والطحين كمان احبائي كنا عم نحكي انه لازم يكون الطحين يكون منضاف شوي شوي تا ما يزيد معنا السوائل او ما تنقص معنا السوائل بالعجينة، فتنضل نحن متحكمين. انا حطيت 3 اكواب من الطحين، انتو حطوا كوبين والكوب الثالث حطوه شوي شوي، واذا احتجتوا ملعقتين زيادة حطوا، واذا كنتوا محتاجين اقل بتكونوا انتم مسيطرين على الوضع. واكيد دائما وابدا الطحين لازم يكون منخول. انا دائما بنخله قبل ما بلش تصوير تا ما اخد وقت قدام الكاميرا، فضروري جدا الطحين يكون منخول تا يعطيكم هالملمس الناعم. فبحب دايما اذكر هيدي الملاحظات تا ما حدا يقول لي يا ليلى العجينة طلعت معي مثلا، مع انه يعني 99% من الكومنتات اذا مو اكتر الحمد لله بيقولوا لي يا ليلى جربنا وصفتك وطلعت معنا 100%. بس لربما الناس يلي بعدهم مبتدئين بحب اذكر هيدي الملاحظات تا يكون الشغل توب، تاكلوا كأنكم عم تاكلوا من برا. هشاشة العجينة بتدوب بتمكن ذوبان. واهم شيء انتوا عم تعجنوا العجين تعجنوه لمدة اقل شيء 10 دقايق. لعند ال10 دقايق انتوا عم تعجنوا فيه تا يعطيكم هالملمس وهالهشاشة من بعد الخبز. هون انا من بعد ما شكلتهم، يعني انا ما تركتهم يرتاحوا، لبن ما خلصت تشكيل هن كانوا مرتاحين، فرح ادهنهم بخلطة التلميع. هي عبارة عن بيضة وشوية حليب سائل، تقريبا ملعقة طعام وشوية فانيليا. ما عندكم فانيليا حطوا خل. وكونوا كريمين بالسمسم لأن السمسم بيعطيها طعم كتير طيبة. هلا رح دخلها على فرن. الفرن لازم يكون محمى مسبقا على درجة حرارة 200. الناس اللي عندهم أعلى درجة حرارة 180 مش مشكلة، حطوا على 180، بس إذا عندكم أعلى حطوا على 200. منشعل أول شي من تحت بس ياخد لون، منشعل من فوق بس ياخد هاللون الأشقر الحلو، خلاص بيكون صار جاهز ومنطلعه. ما بياخد وقت، تقريبا بين ال 12 وال 15 دقيقة. برجع بقول وبذكر انه بيفرق من فرن لفرن، انتو خليكن مراقبينه. اول ما بياخد لون من تحت شعله من فوق، بس ياخد لون طلعه. شايفين لونه شو حلو؟ صدقا كأنه شغل برا. هلا اول ما بيطلع من الفرن ضروري انا اتركه يرتاح اقل شي 5 دقايق، لعند ال10 دقايق بيكون كتير منيح. بغطيه بفوطة مطبخ نظيفة، برجع بكشفه وبلش ضيف منه او قدم منه. هون بعد ما ارتاح عندي شي 10 دقايق صار فاتر، صار فيني امسكه. ما بحكي لكم على هشاشة العجينة. على فكرة كتير طيبة تتاكل هيك، يعني لما بتطلعوها من الفرن وبتريحوها خلص مباشرة قدموها، بتكون بعدها فاترة شوي. هون بتكون هي بأطيب مراحلها، عن جد بتكون كتير طيبة. يعني أنا بالنسبة لإلي إذا بتضل عندي لتاني يوم بدخلها شوي على الميكرويف،
أو بسخنها بمقلاية تيفال وبغطيها. بحب أكلها هي ودافية شوي. طبعا ما في ألذ منها انكم تقدموها الصبحيات لولادكم، حدا كباية حليب او انتو لإلكن حد فنجان قهوة او فنجان نسكافيه. شو بحكي لكم، ولا اروع من هيك وجبة. او اذا بتحبوا تاخدوه معكم عم شاويركم، اذا رايحين مشوار بالسيارة، مشوار بعيد شوي، فعبالكم تاكلوا سناك على الطريق، او هيك وجبة خفيفة تما تشتروا شي من برا. هيك بتعرفوا انتو اخدين شي شغلكم، عقيدكم، نظافتكم، تاكلوا وبتطعموا ولادكم وانتو راسكم مرتاح. يعني صراحة أنا كتير بحب أعمل هيك وصفات قبل يوم السبت والأحد. إذا كان عبالنا نطلع نهار الأحد شي مشوار، يكون أنا عندي شي عملته قبل بيوم، فباخدهم هيك بسخنهم شوي مثل ما قلت لكم، بحطهم بتابروير أو ببلاستيك غذائي وباخده معي. كتير بننبسط فيه على الطريق. شو بحكي لكم، على طعمته صدقوني أطيب من برا. جربوه انتو واكتبوا لي تحت بالكومنتات، حبي اعرف شو رأيكم انتو بهيدي الوصفة. وحبي احكي كمان بخصوص السمنة اللي حطيناها بالتمر. طبعا انتو فيكن تحطوا بهارات مثل اليانسون او الشومر او القرفة. انا بالمعروك صراحة ما بفضل، بحب حس بطعمة العجينة. بس اهم شيء تديروا بالكم من نوعية السمنة يلي عم تستخدموها. كل ما كانت السمنة اطيب، كل ما بيطلع المعروك اطيب. صدقوني، لانه الخبزة رح تتشرب من نكهة السمنة يلي بقلب التمر، والتمر نفسه بيكون اخد نكهة السمنة. فالسر رح يكون بالسمنة. اذا بدكم تعملوا الحشوة بالتمر رح تأثر كتير على النكهة. وهيدي يلي على نكهة الزبيب والجوز الهند فظيعة، ما بحكي لكم قد ايه كان طعمها طيب. اذا بتحبوا فيكم انتو تعجنوها بشوية قطر او ترشوا لها سكر او تحطوا عسل. الناس اللي بتحب الصحي حطوا عسل كمان، رح يطلع معكم النتيجة بترضيكم. بس ما تكتروا كتير عسل، يعني تقريبا ملعقة طعام لكل 3 ملاعق زبيب و3 ملاعق جوز الهند. وهون حبايب قلبي أنا انتهى الفيديو تبعي لليوم. بتمنى من كل قلبي يكون عجبكم وتكونوا استفدتوا وتطبقوا. يا ريت لو حبيتوا فكرة الفيديو لليوم ما تنسوا تضغطوا على زر اللايك تيضوي باللون الأزرق. وإذا بعدكم عم تحضروني ولسه مش مشتركين، اضغطوا على زر الاشتراك مكتوب عليه اشتراك أو سبسكرايب تحت بأسفل الفيديو، زر مستطيل لونه أحمر، حتى تكبر لسه هالعيلة الحلوة أكتر وأكتر. واخر شي بقلكن اياه اني بنبسط كتير لما بقرا كومنتاتكم، بتشكركن شخص شخص على كل كلمة حلوة عم تتركوا لي اياها. بحبكن كتير. باي.